شتا كي درت لهم؟ Up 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 ودي البيكوب. على بالك langouste خويا انت طيارة على طيارة بلا كيلوزان. على بالك بلي Alfred Hitchcock يحب السيناريو تاعك وقوالبك. ماشي Alfred Hitchcock، Alfred Hitchcock. ايه Alfred Hitchcock راني كاتب السيناريوهات والمخرج. Voilà يحير فيك هذاك، يحير فيك قوالبك ولد عمي، خلعتني البارح. انا الشيباني تاعنا الله يرحمه شي كان يقول لي؟ كان يقول لي حرفة بوك اللي يغلبوك. ايه الله يذكره على خير، كان grand escroc، كان grand baratineur، un grand vanneur. كانت الشجرة يخرمطها تهود. انت راك راقد على الدراهم، طلع طلع بهم تاع ايه دراهم. واه مؤمن بارك الله خويا، اخويا هاك عجبوني قوالبك فيلماتك خويا، راني هنا. قال لك سالني على الدراهم وانا الدراهم ما عنديش، واللي ما عنده الدراهم راهو في حاله، الدراهم ينطقوا البكوش والنساء يردوهم رجاله. والله يا ودي خويا. تكلم تكلم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش نجيب لكم؟ شو عندك؟ عندنا les pizzas، عندنا les sandwichs، عندنا les tacos، عندنا الكار. هذه كوشة ولا pâtisserie ولا garde-goûter ولا fast-food؟ كلشي مخلط مع بعضها. اي خلطها لنا كاع، راه مفول اليوم. ريقال لينا الحية وريقال لينا الطابله. Pas de problème. ابن عمي كون جات كرشك كيما عقلك كون راك داير situation. انا كي راني بالك انا درت تعيب فيها، انا ثاني مو قوالبي وصوالحي ونجيب لك les affaires خويا، تعرف خوك كي داير والباي تاعي ما طينيش. اسكت عليا، ماشي قلت لك غادي نزوجك ونشري لك moto شابه وغادي نزوجك مع la plus belle femme en Algérie. ما طينيش دراهمي خويا، حسبي الله ونعم الوكيل. هذا مريض عيط. حسبي الله ونعم الوكيل، ما طينيش دراهمي. ايوا نقولها لك نيشان. Allô oui، ما بنتش خاطر راني لاهي les affaires، الدخول والخروج خطينا منها في الهضرة. اسمعي ما ديريش حشا، غادي نجيب لك deux pizzas في 90 غادي تدور بيهم بلا embrayage. هيا صح هيا صح. ولا هي تخاف منها يا، وانا طايح لي هنايا يا.